نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله تعالى: وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون وله ما في السماوات والأرض وله الدين الطاعة والإخلاص واصبا دائما ثابتا. معناه: ليس من أحد يدان له ويطاع إلا انقطع ذلك عنه بزوال أو هلاك غير الله عز وجل، فإن الطاعة تدوم له ولا تنقطع. أفغير الله تتقون أي تخافون، استفهام على طريق الإنكار. قوله تعالى: وما بكم من نعمة فمن الله، أي وما يكن بكم من نعمة فمن الله. ثم إذا مسكم الضر القحط والمرض فإليه تجأرون، تضجون وتصيحون بالدعاء والاستغاثة. ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون ليكفروا ليجحدوا. وهذه اللام تسمى لام العاقبة، أي حاصل أمرهم هو كفرهم بما آتيناهم أعطيناهم من النعماء وكشف الضراء والبلاء. فتمتعوا أي عيشوا في الدنيا المدة التي ضربتها لكم فسوف تعلمون عاقبة أمركم. هذا وعيد لهم. ويجعلون لما لا يعلمون له حقا، أي الأصنام، نصيبا مما رزقناهم من الأموال، وهو ما جعلوا للأوثان من حروثهم وأنعامهم، فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا. ثم رجع من الخبر إلى الخطاب فقال: تالله لتسألن يوم القيامة عما كنتم تفترون في الدنيا. ويجعلون لله البنات وهم خزاعة وكنانة، قالوا الملائكة بنات الله تعالى سبحانه ولهم ما يشتهون، أي ويجعلون لأنفسهم البنين الذين يشتهونهم، فتكون ما في محل النصب، ويجوز أن تكون على الابتداء فتكون ما في محل الرفع. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا متغيرا من الغم والكراهية وهو كظيم، وهو ممتلئ حزنا وغيظا، فهو يكظمه أي يمسكه ولا يظهره. يتوارى أي يختفي من القوم من سوء ما بشر به من الحزن والعار. ثم يتفكر أي يمسكه، ذكر الكناية ردا على ما، على هون أي هوان، أم يدسه في التراب أي يخفيه منه فيئده. وذلك أن مضر وخزاعة وتميما كانوا يدفنون البنات أحياء خوفا من الفقر عليهم وطمع غير الأكفاء فيهن. غير الأكفاء، خوفا من الفقر عليهم وطمع غير الأكفاء فيهن. وكان الرجل من العرب إذا ولدت له بنت وأراد أن يستحييها ألبسها جبة من صوف أو شعر وتركها ترعى له الإبل والغنم في البادية،
وإذا أراد أن يقتلها تركها حتى إذا صارت السداسية قال لأمها زينيها حتى أذهب بها إلى أحمائها، وقد حفر لها بئرا في الصحراء، فإذا بلغ بها البئر قال لها انظري إلى هذه البئر، فيدفعها من خلفها في البئر، ثم يهيل على رأسها التراب حتى يستوي البئر بالأرض، فذلك قوله عز وجل أيمسكه على هون أم يدسه في التراب. وكان صعصعة عم الفرزدق إذا أحس بشيء من ذلك وجه إلى والد البنت إبلا يحييها بذلك، فقال الفرزدق يفتخر به وعمي الذي منع الوائدات فأحيا الوئيد فلم تؤدي، ألا ساء ما يحكمون. وعمي الذي منع الوائدات فأحيا الوئيد فلم تؤدي. اكسر التاء من وائدات. ينكسر شيء؟ لا ما ينكسر، بل ينكسر بدون كسرها. يعني اقرأ هكذا. أيوة. وعمي الذي منع الوائدات فأحيا الوئيد فلم تؤدي. وعمي الذي منع الوائدات فأحيا الوئيد فلم تؤدي. نعم، أنا أقصد الوائدات. إيه؟ نعم. وعمي الذي منع الوائدات فأحيا الوئيد فلم تؤدي. نعم. ألا ساء ما يحكمون، بئس ما يقضون لله البنات ولأنفسهم البنين، نظيره ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضيزى، وقيل بئس حكمهم وأدى البنات. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تعالى وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون. يقرر الله تبارك وتعالى وحدانيته وأنه لا ينبغي للعباد أن يشركوا معه غيره، فهو وحده سبحانه المعبود حقا لا شريك له، الواحد الفرد الصمد المرهوب والمرغوب، له الرهبة وإليه الرغبة، وإياي فارهبون. وأفاد تقديم الضمير المنفصل الحصر التام كما قدم الضمير المنفصل في سورة الفاتحة بقول الله عز وجل إياك نعبد وإياك نستعين، فهذا التقديم يفيد الحصر التام. وفي وصف إلهين باثنين بقول الله عز وجل إلهين اثنين وإله بواحد تأكيد على شرك من اتخذ إلهين اثنين، وما يجب من التوحيد اتخاذ إلها واحدا، لأن المعدود لا يذكر مع المفرد والمثنى. المفرد والمثنى لا يذكر فيه المعدود، لكن ذكر هنا لسبب بلاغي، إلهين اثنين إله واحد، لسبب بلاغي فذكر تأكيدا للأمر، تأكيد، وكذلك احتراسا فتأكيد للوحدانية أن المقصود إله واحد، ما هو فقط إله واحد، واثنين يعني الشرك بالله عز وجل، فكل من أشرك بالله فقد اتخذ إلهين اثنين، لأن المشركين هل هم لا يؤمنون بالله؟ لا يؤمنون بالله عز وجل، يؤمنون بربوبية الله عز وجل،
ولكن يشركون معه غيره، فهم اتخذوا إلهين اثنين. هذا المعنى، ليس ما هو اثنين فقط، معنى أنه يعني أن المشرك اتخذ إلهين اثنين وهو إله واحد سبحانه. حتى لو عبد أكثر من إله فمعناه أنه مع الله إلهين اثنين. بل هنا تخصيص العدد باثنين وبواحد المقصود به التأكيد والاحتراس، التأكيد للوحدانية والاحتراس أن يفهم غيرها. ثم قال تعالى: وله من في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون. فبين الله عز وجل في هذه الآية ملكه التام لمن في السماوات والأرض، فالملك ملكه سبحانه، والخلق عبيده، والطاعة الدائمة له سبحانه. وقد ذكر المفسرون في معنى واصبا من قوله تعالى: وله الدين واصبا عدة أقوال. أولها واصبا بمعنى دائما، وقال به أكثر المفسرين، فقد رواه ابن أبي طلحة عن ابن عباس، وبه قال الحسن وعكرمة ومجاهد والضحاك وقتادة وابن زيد الثوري، وكذلك قال به أهل اللغة. ويستشهدون على ذلك بقول أبي الأسود الدؤلي: لا أبتغي الحمد القليل بقاؤه يوما بذم الدهر أجمع واصبا. لا أبتغي الحمد القليل بقاؤه يوما بذم الدهر أجمع واصبا. والشاهد من البيت قوله إيش؟ أجمع واصبا، يعني دائما. وقال ابن قتيبة في غريب القرآن: معنى الكلام أنه ليس من أحد يدان له ويطاع إلا انقطع ذلك عنه بزوال أو هلكة غير الله سبحانه وتعالى، فإن الطاعة تدوم له سبحانه. هذا القول الأول، وهو إيش؟ واصبا بمعنى دائما. القول الثاني بمعنى واجبا، واصبا بمعنى واجبا، وقد رواه عكرمة عن ابن عباس. والقول الثالث بمعنى خالصا، وقد قال به الربيع بن أنس. والقول الرابع بمعنى واجبا، بمعنى ايش؟ القول الرابع قلنا الثاني واجبا، والثالث خالصا، والرابع واصبا. والرابع ايش؟ واصبا بمعنى موصبا، يعني واصبا بمعنى موصبا أي متعبا. الرابع واصبا بمعنى موصبا أي متعبا، لأن الحق ثقيل، كما تقول العرب: هم ناصب. الثالث خالص. تقول العرب: هم ناصب أي منصب. قال النابغة: كليني لهم يا أميمة ناصب وليل أقاسيه بطيء الكواكب. فصار عندنا 4 أقوال، الأرجح منها إيش؟ دائما. لعل الأرجح من الأقوال هو القول الأول دائما، وذلك لما تشهد له آية الصافات من قول الله تعالى في شأن الشياطين: دحورا ولهم عذاب واصب، بمعنى دائم. قال ابن منظور في لسان العرب: ووصب الشيء يصب وصوبا أي دام، يعني دام. تقول: وصب الرجل على الأمر إذا واظب عليه.
قال تعالى ولهم عذاب واصب، يعني يستدل من منظور بقول الله عز وجل ولهم عذاب واصب بمعنى دائم. وقال وله الدين واصبا. قال الفراء وهو من علماء اللغة دائما. وتقول العرب مفازة واصبة أي بعيدة لا غاية لها. المفازة ما هي؟ صحراء شديدة المهلكة. يقولون مفازة واصبة أي بعيدة لا غاية لها. وقال ابن فارس في مقاييس اللغة الواو والصاد والباء يعني وصب كلمة تدل على دوام الشيء. والمعنى الذي أشار إليه ابن قتيبة رحمه الله معنى عظيم تقشعر له الأبدان. ما هو المعنى الذي أشار إليه؟ ماذا قال ابن قتيبة رحمه الله؟ قال ما في أحد يجيب ولو بالمعنى أو أنتم منتبهين؟ ليس أحد. أيوة ما هو؟ ليس من أحد قال يطاع له إيه يدان له ويطاع إيه إلا انقطع عنه ذلك. نعم غير الله سبحانه. أحسنت يا عبد العزيز. قال رحمه الله أنه ليس من أحد يدان له ويطاع إلا انقطع ذلك عنه بزوال أو هلكة غير الله سبحانه وتعالى، فإن الطاعة تدوم له. يعني كل الطاعات التي يطاع بها الناس تنقطع وتزول، إما بزوال من يطاع، بزوال ملك من يطاع وقهره وسلطانه، أو بهلكة إلا الله سبحانه وتعالى، فإن طاعته دائمة. وهذا المعنى الذي تدل عليه لفظة واصبا. قال إنه ليس من أحد يدان له ويطاع إلا انقطع ذلك عنه بزوال أو هلكة غير الله سبحانه وتعالى، فإن الطاعة تدوم له. وهذا الكلام من ابن قتيبة رحمه الله يوافق القول الذي هو الأرجح من الأقوال، وهو دائما من معنى واصبا، وهو الدوام على الشيء. كما أن شعر العرب قد ذكر في ذلك، وكما مر معنا في الدرس الماضي أن الشعر ديوان العرب، كما قال عمر رضي الله عنه في الدرس الماضي مر معنا، قال إيش؟ أيها الناس عليكم بديوانكم، يعني الشعر، فإن فيه تفسير كتابكم ومعرفة كلامكم. وأيضا أثر عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال إذا سألتم عن شيء من غريب القرآن فالتمسوه في الشعر فإن الشعر ديوان العرب. فهنا في هذه اللفظة أيضا نستشهد بكلام العرب من قول أبي الأسود الدؤلي لا أبتغي الحمد القليل بقاؤه يوما بذم الدهر أجمع بذم الدهر أجمع واصبا، بمعنى دائما. فالأرجح من الأقوال أن معنى واصبا أي دائما، فطاعة الله عز وجل دائمة لا تنقطع أبدا، لا تنقطع أبدا، كما قال الله عز وجل قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. فلا تنقطع حتى الممات، وممات العبد لله عز وجل. فالأمر فعبادة الله عز وجل دائمة لا تنقطع أبدا. فهذا معنى وله الدين واصبة. والدين هنا هو الطاعة، ما يدان به وما يطاع، الطاعة لله عز وجل دائمة. ثم قال تعالى وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم
فتمتعوا فسوف تعلمون. فيخبر الله عز وجل في هذه الآيات أن جميع النعم التي يتمتع بها العباد مسلمهم وكافرهم، سواء كانت هذه النعم دينية وهي ما ينعم الله عز وجل على عباده المؤمنين، أو دنيوية وهي ما يشترك بها الناس جميعا مسلمهم وكافرهم، فإنها منه سبحانه وحده، فهو المتفضل بها دون غيره. وجاءت النعمة هنا نكرة في سياق النفي لتفيد ماذا؟ تفيد العموم. النكرة تفيد العموم، وإذا جاءت في سياق النفي أيضا دلت على العموم الشديد، يعني كل النعم من الله عز وجل، وما بكم من نعمة، جميع النعم من الله عز وجل. ثم بين الله سبحانه طبيعة الإنسان الملازمة له، وهي أنه عند الحاجة إلى ربه يلجأ إليه ويتضرع بين يديه، فإذا زال الكرب وانقشعت الغمة رجع إلى حاله الأول، كما في هذه الآية: ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. وكما قال تعالى في آيات أخر سورة الروم: وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. وقال تعالى في سورة الزمر: وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. وقال تعالى: وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض. فهذه طبيعة الإنسان. لكن المؤمنون الصابرون الطائعون المصلون استثناهم الله عز وجل في آيات من كتابه، كقوله تعالى: ولئن أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها منه إنه ليئوس كفور ولئن أذقناه نعماء بعد ضراء مسته ليقولن ذهب السيئات عني إنه لفرح فخور إلا الذين صبروا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة وأجر كبير. فاستثنى الله المؤمنين الصابرين العاملين في طاعة الله عز وجل بطاعة الله عز وجل من هذه الصفات، نسأل الله أن يجعلنا منهم بفضله وكرمه. وكذلك قوله تعالى في وصف الإنسان: إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون إلى آخر الآيات. فاستثنى الله عز وجل من هذه الصفات، من هذا الوصف للإنسان، طبيعة الإنسان، المؤمنين المصلين. وقوله تعالى: ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون، الضر هو البلاء والشدة، وتجأرون من جأر يجأر إذا بالغ في الدعاء ورفع صوته، وذلك ليقين الإنسان أن الله وحده هو الذي يكشف الضر. وكذلك كان المشركون الأوائل إذا أصابهم الضر دعوا الله مخلصين له الدين، كما قال تعالى: وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا.
المشركون الأوائل يعلمون، حتى يقول بعضهم بعضا إن آلهتكم يعني التي تعبدون لا تنفع، فادعوا الله وحده إذا مسهم الضر في البحر، فيجأرون إلى الله ويدعونه وحده لا يشركون به شيئا، فيكشف الضر عنهم سبحانه، كما أخبر في هذه الآيات. حتى قيل أن عكرمة بن أبي جهل لما فتح الله على نبيه مكة وهرب عكرمة يريد أن يهرب من الرسول، شدة عداوته للرسول، ركب البحر فماج البحر وهاج، يمكن وكان أول ركوب له، فلما ماج وهاج قال القبطان والذي يعني يقود هذه السفينة يعني اتركوا آلهتكم وما تشركون به وتوجهوا إلى الله وحده، فوقع في قلب عكرمة هذا هو الذي يدعو إليه محمد صلى الله عليه وسلم، فرجع من فوره وأسلم. سبحان الله. وهذه الحال حال المشركين الأوائل. أما المشركون المتأخرون فهم أضل سبيلا، فإنهم عند الحاجة والشدة يدعون الأولياء والقبور من دون الله، نسأل الله العافية من الشرك وأهله. بعضهم يدعو يا حسين، وبعضهم يدعو يا بدوي، وبعضهم يدعونهم من دون الله. وهذا كما قال الإمام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله: إن مشركي زماننا أشد شركا من الأوائل ولا حول ولا قوة إلا بالله. فلذلك انبرى رحمه الله هذا الإمام في دعوة الناس وتحذيرهم من الشرك الذي وقع فيه الناس أعظم مما وقعوا من الشرك الأوائل، لأنهم إذا أصابهم الضر والشدة ذهبوا إلى هذه القبور والأولياء بزعمهم يدعونهم من دون الله، نسأل الله العافية. ثم قال جل وعلا: ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. اللام هنا الأظهر أنها للعاقبة، اللام في قوله ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون، الأظهر أنها للعاقبة، بمعنى أن من كانت هذه حاله فعاقبته الكفر بما أنعم الله به عليه، وهو متوعد من الله عز وجل بالوعيد الشديد، فسوف يعلمون. والإبهام هنا يعني لم يذكر العقوبة، وإنما أبهمها بقوله فسوف يعلمون، ليذهب الظن في فظاعة العقوبة كل مذهب. ثم قال تعالى: ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون. فيذكر الله سبحانه وتعالى ضلالات المشركين واختراعاتهم الباطلة الآثمة في صنوف من الشرك والافتراء على الله عز وجل، فيوجبون لمعبوداتهم نصيبا من رزق الله لهم، كما قال تعالى عائبا عليهم أفعالهم في سورة الأنعام: وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا، فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله، وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم، ساء ما يحكمون. ثم قال بعدها بآية: وقالوا هذه أنعام وحرث حجر لا يطعمها إلا من نشاء بزعمهم، وأنعام حرمت ظهورها، وأنعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم وصفهم بما كانوا يفترون، سيجزيهم بما كانوا يفترون. وهنا في هذه الآية قال سبحانه: ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم، فجعلهم هذا النصيب هو ضلال وجهل
وإن زعموا به التعبد لله، هم يزعمون أنهم يتعبدون الله بهذه الاختراعات التي أوحى بها الشيطان إليهم. فجعلهم هذا النصيب في قول الله عز وجل: يجعلون لما لا يعلمون نصيبا ضلال وجهل، وإن زعموا به التعبد لله عز وجل، فلا يعبد الله إلا بما شرع سبحانه، كما قال جل وعلا: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. فالذي يبتدع عبادة لم يشرعها الله قد ضل ضلالا بعيدا. ولذلك قال العلماء: إن البدعة قسيمة الشرك، قسيمة الشرك، لأن فيها هذا المعنى الباطل، أن يخترعها العبد ويفعلها من عنده، والله عز وجل نهى أن يعبد سبحانه إلا بما شرعه وأنزله في كتابه وأرسل به الرسل. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد، يعني مردود على من فعله. ثم قال تعالى في آخر الآية: تالله لتسألن عما كنتم تفترون. فأقسم الله جل وعلا بنفسه العظيمة متوعدا المشركين أشد وعيد وأخوفه: تالله لتسألن عما كنتم تفترون. فبين أنه جل وعلا سائلهم عن هذا الافتراء الذي افتروه وزعموا أنه من عند الله، كما قال في آية الأنعام: افتراء عليه، يعني يفترون على الله عز وجل. ثم قال تعالى: ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون، وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. يشير الله سبحانه وتعالى في هذه الآيات إلى ضلالة عمياء من ضلالات المشركين في نسبة الولد إلى الله سبحانه. ثم أيضا نسبوا إليه البنات دون الذكور، تعالى الله عما يقولون علوا عظيما. فهو الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. فعاب الله عليهم في هذه الآيات أمرين: أو الأول نسبة الولد إليه سبحانه، ثم إنهم نسبوا إليه ما يكرهونه دون ما يشتهونه ويحبونه، فهم يكرهون الإناث ويحبون الذكور. وقد كان من طبائع أهل الجاهلية بغض البنات لأنهم يشعرون بالعار منهن، يخشون العار منهن، يعني أن تقع البنت في خطأ فينسب العار إليها وإلى قبيلتها. فبلغ بهم الأمر إلى أنهم كانوا يكرهون البنات، وأيضا كان من طبيعتهم احتقار البنات والنساء احتقارا شديدا، حتى إن المرأة إذا حاضت فإنها تعتزل لوحدها لا يراها أحد. كل هذا من جهلهم وضلالهم، وقد جاء الإسلام بنبذ ذلك كله. وقد وصف الله عز وجل في هذه الآيات حال المشركين حين
يبشر أحدهم بالأنثى، يعني بأن يولد له أنثى. فقال جل وعلا: وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم. وهذا الوصف العجيب من الله لحال من بشر بالأنثى من المشركين يدل على أن هذه البشارة تغيظه ويظهر أثرها على وجهه فيسود وجهه حال من وقعت به بلية، ويكظم أيضا الغيظ الذي ظهر حتى لا يرغب أن يتوارى من الناس ويذهب حتى لا يراه أحد. كل هذا من ضلالهم. وبلغ بهم الأمر إلى أن وأدوا البنات، ووأد البنت دفنها حية، كما ذكر الإمام البغوي من أحوال المشركين. وكما قال الله عز وجل في كتابه: وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. يعني هذه الموءودة الطفلة التي دفنها أبوها وهي حية ستسأل هل لها ذنب؟ وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. فجاء الإسلام فرفع من شأن المرأة وأبطل هذا الجهل والظلم الذي وقع على الأنثى والنساء، فرفع من مكانة المرأة رفعة عظيمة لا مثيل لها. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يعامل نساءه معاملة عجيبة وعظيمة. فالنساء كانت في عهد الجاهلية إذا حاضت تجلس في مكان بعيد عن الناس، وأما نبينا صلى الله عليه وسلم فقد كانت ترجله عائشة رضي الله عنها، ترجل شعر النبي صلى الله عليه وسلم وهي حائض. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لما امتنعت إحدى زوجاته عن مناولته خرقة ليتنشف بها بدعوى أنها حائض، قال: إن حيضتك ليست في يدك. الأمر هذا الذي يقع على النساء من الحيض لا يمنع من أن تجالس الناس، بل حتى زوجها له أن يباشرها بما دون الفرج، كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعل. أما المشركون فقد وقعوا في ضلالات وعمايات وغوايات في هذا الشأن. وقد جاء في الحديث إن الله عز وجل في صحيح مسلم: إن الله عز وجل حرم عليكم عقوق الأمهات ووأد البنات ومنع النهات، فأكرم المرأة أما وبنتا وأختا وزوجة، وجعل برها من أعظم بر المرأة إذا كانت أما أو بنتا أو زوجة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: استوصوا بالنساء خيرا. فالله عز وجل عاب على المشركين في هذه الآيات أنهم نسبوا إلى الله عز وجل الواحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، نسبوا إليه إيش؟ الولد، وأيضا نسبوا إليه البنات. هذه النسبة ظالمة باطلة كاذبة. وادعوا أن الملائكة ملائكة الرحمن هم بنات الله، كما قال الله عز وجل: وجعلوا إيش؟
وجعلوا لله البنات، لا، وقال في سورة الزخرف وجعلوا ملائكة الرحمن وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا أشهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون. فقال الله عز وجل في هذه الآيات: وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل ويجعلون لله البنات سبحانه، يجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. وقوله يمسكه على هون أم يدسه في التراب يعني أيبقي هذه الأنثى مهانة على هون، يعني مهانة لا يورثها، كانوا لا يورثونها ولا يعطيها حقها ويفضل عليها الذكر، أو أم يدسه في التراب، يعني إما هذا وإما هذا. يفكر هل يجعلها مهانة أو أعظم من ذلك أن يئدها بأن يدفنها وهي حية، أم يدسه في التراب يعني يدفنها وهي حية كما كانوا يصنعون في الجاهلية. ثم قال الله عز وجل في ختام الآية: لا ساء ما يحكمون، أي ساء عملهم في كل ما حكموا به وارتضوه من الشرك ونسبة الولد إلى الله تعالى وجعل الولد إناثا عكس ما يحبون ويشتهون، والامتعاض الشديد عندما يرزقهم الله عز وجل بالولد الأنثى كما صور الله عز وجل في الآية: ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. وكذلك إهانة الأنثى وغمطها حقها، هذا من حكمهم الباطل السيء. وكذلك ظلمها الأعظم بدفنها حية بالوأد، ألا ساء ما يحكمون في كل ذلك. ونقف على قول الله تعالى: للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.